السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا، وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخت مها، تقول: شكرا لك أستاذنا الفاضل. العفو، أنا من السودان وزوجي مصري وهو لديه الجنسية الأمريكية. مقدم لي أنا وبنتي والورقة المطلوبة الضرائب التي تخص 2020، وقد تمت المقابلة في 29 شهر 4، وهو كان في مصر وسافر يوم 10 شهر 6، وقد قام بتعبئة الضرائب وسلمها للمحامي أمس. وكنت قد عملت الكشف في مستشفى أنجلو أمريكان. هل أعمل الكشف الثاني وإلا الكشف القديم يكون موجود؟ إذن الأخت مها، لازم أن توضحوا لنا نقاط سؤالك الأخيرة. أنا فهمت بأن الزوج هو الذي هو مقدم لك على لم الشمل، لديه الجنسية الأمريكية، أنت من السودان، زوجك هو مصري، حاليا هو بالولايات المتحدة الأمريكية، مكلف محامي. ممكن أن توضحي لنا حاليا هل أنت بمصر أم أنك بالسودان؟ لازم أن توضحي لنا هذا، وضروري ومؤكد أن توضحي النقطة المهمة. قلت مستشفى أنجلو أمريكان، هل تقصدين بأنك قمت بالفحص الطبي لدى الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية؟ لازم أن توضحي لنا هذا، وممكن أنني سوف أجيبك في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل. ربما لديك قلق وتساؤل، هل ممكن أنك قد تقومين بالفحص من جديد؟ هذا أكيد سوف أجيب عليه في البرنامج المقبل، ليس هناك مشكل، ولكن لازم أن توضحي لي هل تقصدين أنك قد قمت بالفحص الطبي سابقا، ولديك تساؤل عن الفحص هل ممكن إعادته لأجل مقابلتك بالسفارة الأمريكية، وهل أنت حاليا بمصر أم أنك بالسودان؟ متمنيا لك التوفيق. ننتقل للأخت سليمة، تقول: سلام، بالنسبة للدي في 2026 و75 دولة، ما الجديد بالنسبة للمقابلات؟ إذا نؤكد بأن المقابلات المتعلقة بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هي سارية المفعول، ولكن نقطة مهمة بالنسبة للمعنيين بالمقابلات: تتم مقابلتهم بتاريخها، ليس هناك من تأخير، ولكن الإشكال هو أن التأشيرات التي تخص ملفاتهم تظل معلقة إلى إشعار آخر. هذا للتأكيد. وليس هناك من جديد يتعلق بالدول التي هي قد تم حظرها، وهي 75 دولة، وهذا عائد لقرار ترامب. وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن 75 دولة التي قام ترامب بحظر مواطنوها من الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إن شاء الله خير. عندما سوف نتوصل بخبر جديد أو مستجدات جديدة سوف أوافيكم بها أول بأول، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخت باهية، تقول: هل يمكن أن تصبح الهجرة إلى أمريكا سهلة وممكنة لمعظم الناس، خاصة اللوتري الأمريكي؟ بالنسبة للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، أكيد في عهد ترامب هناك تشديد عن المهاجرين الذين سوف نحسبهم كمهاجرين جدد مقدمون على الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. كل من يريد التقديم على الهجرة إلى الولايات المتحدة حاليا لازم أن تتوفر فيه الشروط والمؤهلات المطلوبة. الهجرة سابقا إلى أمريكا ليست الهجرة إلى أمريكا حاليا، هذا للتأكيد. أكيد كل من تتوفر فيه الشروط والمؤهلات، كفاءة، خبرة في عمل أو مجال ما، ممكن
أن يقدم على الهجرة إلى الولايات المتحدة، وسوف يجد بأن أمريكا تستقبله بصدر رحب. أما الذين لا تتوفر فيهم الشروط والمؤهلات المطلوبة حاليا، فهنا لا نضمن لهم أن يدخلوا إلى الولايات المتحدة الأمريكية بسهولة. هذا للتأكيد. أنتقل إلى جون فياز، يقول شكرا لك، العفو ومرحبا بك. أنتقل للأخت روز، تقول أولا شكرا أخي على هذا الاهتمام، العفو. ثانيا أنا ذهبت يوم 2 في هذا الشهر لمقابلة لم شمل أمريكا، وقبل أن أدخل في ورقة لم تكن عندي وهي أرامكس، ورفضوا أن أدخل. سؤالي كم من الوقت يتطلب لأخذ موعد ثاني للمقابلة؟ وقالت شيء إجراءات الطبيب التي أخذتها تنتهي مدتها تقريبا في 6 أشهر على ما أظن. هل ممكن أنهم يأخذوا هذا الشيء بعين الاعتبار ويقربوا لي الموعد؟ وشكرا، العفو. إذا الأخت روز سوف أجيبك بالواضح. النقطة الأخيرة من سؤالك بالنسبة للفحص الطبي، إذا تجاوز 6 أشهر أكيد ضروري على المعني بالفحص الطبي قبل هجرته إلى أمريكا وقبل المقابلة أن يعيد أكيد الذهاب أو أخذ موعد مع الطبيب لأجل الفحص الطبي. الفحص الطبي عندما تتجاوز مدته 6 أشهر ولم نجري المقابلة، أكيد ضروري ومؤكد إعادة الفحص الطبي من الأول، أي أخذ موعد مع الطبيب من جديد. أما عن ورقة أرامكس، نحن ننصح الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يقوموا بالتسجيل في أرامكس ولديكم مقابلات بالسفارات أو القنصليات الأمريكية، ضروري التسجيل في أرامكس لأنه هذا مطلوب. أرامكس هو الوسيط بينكم وما بين السفارة والقنصلية الأمريكية، لأنه في حالة منحكم للتأشيرة أكيد جواز السفر مع التأشيرة استلامه يتم لدى أرامكس. هذا للتأكيد. وسبق لي أنني أكدت على هذا عبر القناة، ولكن هناك بعض الإخوة ليس لديهم اهتمام بهذه الأشياء. إذا الأخت روز ربما تسبب لها هذا المشكل في عدم إتمام إجراءات المقابلة وتوقفت، وأكيد الموعد الذي يخصها ممكن أنها عندما سوف تقوم بالتسجيل في أرامكس ممكن أن تتواصلي مع القنصلية أو السفارة الأمريكية في بلدك الأم لأجل تحديد موعد عن قرب. ليس هناك من مشكل، والقانون يخول لك هذا، أي قانون الهجرة يخول لك هذا، ليس هناك من مشكل. علمي عندما يحدد الموعد بتاريخه أكيد الإجراءات المتعلقة بالقنصلية أو السفارة الأمريكية تشتغل عليها بنظام لاستقبال المعني بالمقابلة بتاريخها. فإن وجدنا مشكل يتعلق بالوثائق، هذا سوف يشكل مشكل على المعني بالمقابلة أو الموعد بتاريخه. إذا أنت وقعت في المحظور، ولكن لا داعي للقلق. ممكن أنكم تتواصلوا مع السفارة الأمريكية لتعجيل ولتسريع الموعد الذي يخصكم. ليس هناك من مشكلة، المهم هو التسجيل في أرامكس لأجل إتمام إجراءات التي تخصكم بإذن الله. الأخت روز، متى قدمتم على فيزا F4؟ لأنه ربما أنكم مقدمون على تأشيرة الهجرة عن طريق الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. الولاية التي تم فيها التقديم، التي قدمتم فيها، التاريخ الذي قدمتم فيه، هل كنتم مكلفو محامي؟ وإن شاء الله هذه الإجابات سوف أكيد يستفيد منها الإخوة والأخوات الطارحون الأسئلة عن لم شمل الإخوة فئة F4. متمنيا لك التوفيق الأخت روز ومرحبا بك، ولا بأس أن توضحوا لنا جنسيتكم، من أي بلد أنتم. متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. انتقل للأخت زكية حواري، هي من المتابعات الوفيات للقناة، تقول أول لايك، تشكري على التعليق المحترم من طرفك ومرحبا بك. انتقل إلى الأخ نور الدين السباعي، يقول شكرا أخي على هذا الخبر السار، العفو أخي ومرحبا بك دوما في القناة. أنتقل الأخ أو أخت يقول السلام عليكم. بالنسبة للدول المحظورة 75
ما الجديد وشكرا. بقى لي أنني أجبت على هذا السؤال أخت قبل قليل. ليس هناك من مستجدات جديدة تتعلق بالدول المحظورة، أي 75 دولة من دخول الولايات المتحدة الأمريكية. أكيد أجبنا بأنه في حالة أنني توصلت بأخبار جديدة أو مستجدات سوف أوافيكم بها بأول عبر القناة، متمنيا لكم التوفيق. انتقل إلى الأخت وفاء مو. تقول الأخ جلال: شكرا جزيلا لمحتوى القناة الراقي والاهتمام لتيسير واختصار مراحل المعاملة لدخول هذه الولايات العظيمة. العفو الأخت وفاء مو، مرحبا بك دوما في القناة. في حالة أنه لديك تساؤل جديد ممكن أن تقومي بوضعه عبر القناة، وأعدك بأنني أجيبك وأجيب الكل بدون استثناء، متمنيا لك التوفيق وتشكري من جديد على التعليق المحترم من طرفك. انتقل الأخ ياسر يقول: ما العمل في حالة لم يسجل في أرامكس ولم يدخل للمقابلة؟ لقد صار معي نفس الأمر يوم 2 في شهر 6 2026. أرجو الرد أخي بسرعة لأنني لم أفعل أي شيء لحد الآن. أخي الكريم، هل تقصد بأنك أجريت المقابلة بدون جدوى بحكم أنه لم تقم بالتسجيل في أرامكس؟ لازم أن توضح لنا هذا. جنسيتك من أي بلد أنت؟ تاريخ تقديم طلب معاملة لم الشمل، كذلك الولاية التي تم فيها التقديم، وهل كلفت محامي للسهر على الملف؟ وأريد أن تؤكد لي، هل تقصد بأنك أجريت المقابلة بدون جدوى أي أنك لم تقم بالتسجيل في أرامكس؟ هل هذا هو السؤال؟ وسوف أجيبك في البرنامج المقبل، ليس هناك من مشكل. وما هي جنسيتك؟ انتقل للأخ سيمو. سيمو يقول: شكرا الأخ جلال على هذه المعلومات. العفو أخي ومرحبا بك. أنتقل للأخت مروة. تقول: سلام أستاذ جلال. وعليكم السلام. هل لم شمل ممكن أنه يشمل الأعمام؟ أي نقوم بلم شمل لعمي؟ أرجو توضيح. الأخت مروة، بالنسبة للم شمل عائلي بالولايات المتحدة يشمل فئات معينة. هناك لم شمل الأزواج، الأبناء، الإخوة والوالدين، ليس إلا هذا للتأكيد. ممكن للزوج أن يقوم بلم شمل زوجته، ممكن كذلك أن يقوم بلم شمل أبنائه، ممكن أن يقوم بلم شمل إخوته، ممكن أنه يقوم بلم شمل الوالدين، والعكس صحيح. إذن الفئات التي هي معنية بلم شمل إلى الولايات المتحدة هي محسوبة كدائرة أولى أو درجة أولى ودرجة ثانية. ليس هناك من أشخاص أو أقرباء ممكن أننا نقدم لهم على لم شمل خارج إطار الفئات التي ذكرنا. بالنسبة للأعمام، أكيد لا يمكننا أن نقوم بالتقديم لهم على لم الشمل، وقانون الهجرة الأمريكي لا يخول لكم هذا. فقط الفئات التي ذكرنا هي المعنية بالأمر، وهي المعنية بلم شملها إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل إلى سؤال آخر من طرف الأخ مازن. يقول: أخي جلال، كيف حالك؟ والحمد لله. أريد أن أتواصل معك لأجل تقديم معاملة لم شمل لأبي بأمريكا، علما أنني لازلت محسوبا من المهاجرين الجدد. وما هو المطلوب مني للم شمل الوالد؟ وشكرا جزيلا. العفو. إذن الأخ مازن، أنت كما تفضلت قلت بأنك مقيم بالولايات المتحدة الأمريكية، محسوب من ضمن المهاجرين الجدد. ما تقصد بهذا؟ هل أنت فقط لديك 2 أو 3 سنوات كإقامة دائمة بأمريكا حاليا، أم أنك أقمت مثلا فوق من 5 سنوات بالولايات المتحدة؟ في حالة فقط لديك 2 مثلا أو 3 سنوات ولا زلت لم تتحصل على الجنسية الأمريكية، فلا يخول لك قانون الهجرة أن تقوم بلم شمل الوالد. متى يحق لك ذلك؟ عندما تقيم 5 سنوات بالولايات المتحدة وتقوم بطلب الحصول على الجنسية الأمريكية. عندما تتحصل على الجنسية الأمريكية آنذاك ممكن أن تقدم لي الوالد، ليس هناك من مشكل. أما في حالة فقط لديك الجرين كارد حاليا، فقانون الهجرة الأمريكي لا يخول لك التقديم على طلب لم شمل الوالد. هذا للتأكيد، متمنيا لك التوفيق. انتقل للأخ عبد اللطيف. يقول: السلام عليكم الأستاذ جلال. وعليكم السلام. أنا جنسية مغربي مقيم بولاية نيو هامشير. دخلت إلى أمريكا عن طريق القرعة الأمريكية منذ سنوات طويلة. أريد الزواج وأقوم بلم شمل الزوجة. ماذا ممكن لي أن أفعل حاليا؟ وجزاك الله خيرا. إذا هنا على حسب ما استنتجت الأخ، هو
جنسية مغربي مقيم بولاية نيو هامشير الأمريكية. الأخ يريد أن يقوم يعني بالتقديم على طلب لم شمل الزوجة. أكيد كما تفضل الأخ عبد اللطيف، دخل إلى أمريكا أو هاجر إلى أمريكا عن طريق القرعة أو اللوتري الأمريكي. إذا الأخ عبد اللطيف، ممكن لك العودة إلى برامج عبر القناة، وضحت فيها نقاط مهمة عن كيفية تقديم طلب لم شمل للزوجة أو للزوج بالولايات المتحدة الأمريكية. ليس هناك من مشكل، ممكن أن تقدم للزوجة على فيزا CR1 قد تأخذ المدة من سنتان إلى سنتان ونصف، والإجراءات من بدايتها إلى نهايتها سبق لي أنني وضحتها عبر القناة. هذا للتأكيد. ممكن أن تقدم أكيد بالولايات المتحدة لدى مصالح الهجرة. هناك مرحلة أولى ومرحلة ثانية، والمرحلة الثالثة أكيد هي خارج الولايات المتحدة. ضروري ومؤكد الملف يمر بأمريكا. هناك وثائق سوف تطلب منك كعقد زواج إلى غير ذلك من الوثائق، ثم الإجراءات تتبع وتتبع إلى أن تصل إلى بر الأمان وتلتحق بك الزوجة. متمنيا لك التوفيق أخي، ومرحبا بك. أكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي ينتشر الفيديو على نطاق واسع ولكي تعم المعلومة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. بالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن أن تقوموا بطرحها عبر تعاليق في القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج إجابات عن أسئلة المتابعين. هذا كله عبر القناة. متمنيا للجميع التوفيق، وإلى لقاء قريب بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.